سيداتي وسادتي، مرحبا بكم وصحة رمضانكم. مرحبا بكم معنا في بونارين، الحصة اللي والفتوها على بالي وليتو ما كاش كيفاش تراطيوها مع عائلة جدد كل خطره، و bien sûr اطباق جدد كل مرة براهين. والطبق تاع اليوم خفيف ظريف ومحبوب الجماهير. Justement وليد اختي سمن. ما وقتها نعرفوش من الطبق. Exactement، مع من؟ مع الشيف سهيلة. مرحبا بكم. عسلامة مشاهدينا الكرام، مرحبا بكم في حصة جديدة من برنامج بونارين اللي نستضيفه كل مرة عائلة، واليوم العائلة تاع اليوم جاتنا مستوالي عائلة عماروش. مرحبا بكم. الله يسلمك تعيشي. يسلمك. معنا الأم كريمة، واش راكي كريمة؟ راكي بخير؟ لاباس الحمد لله. الحمد لله يا ربي. ومعنا زوجة هند، أهلا وسهلا هند، راكي بخير؟ Ça va الحمد لله. الحمد لله يا ربي. ومعنا فؤاد، فؤاد راك بخير؟ الله يهنيك تعيش، صحة رمضانكم. يسلمك وانت زاده. ميرسي عليك. يسلمك. و bien sûr معنا كل مرة يامنة، نورتينا يامنة. يعيشك، à chaque fois نقولها لك منور بك le plateau سهيلة. يسلمك يسلمك. الحمر يطول في العمر. يا ربي يخليك. يعيشك. ابراهيم. او شيف سهيلة، ça va؟ واش راك؟ Ça va والله الحمد لله. راك مليح؟ والله الحمد لله، surtout كي شفت ضيافنا الله يبارك نورونا استوديوهات. الله يعزك. صح صح. مرحبا بكم. وكيما كل مرة عندهم تحدي، التحدي تاع اليوم ان شاء الله راح يكون الخفاف، يديروا لنا ان شاء الله الخفاف، ومن بعدك فؤاد يذوق الخفاف نتاع يماه والخفاف نتاع مرته ويقول لنا شكون اللي عجبه. يلا. صعيب الشيء. اذا شوية. هو حاجة سهلة باهي. أنا نقول لك. نشوفوا. نتكل عليك هبة، احمري لي وجهي ويربحني. طاطا ما نخافش عليك بلا ما نهضر معاك، باين. Signature تاع طاطا تلقايها في الخفاف. ديري يا من مالا. يلا إذا راكم واجدين وعندكم كامل les ingrédients قدامكم، يلا بسم الله ونتكلوا على ربي ان شاء الله، وربي معكم ان شاء الله. بالتوفيق. Bon courage. ابراهيم جيب ربي خصنا ingrédients هو الصح. Bien sûr نروحوا نجيبوه. Ah bah oui. طيب. C'est la première fois اللي حندير فيها الخفاف. Bon courage. Merci beaucoup. ربي معاكم. تاتا bon courage. Merci. كاين الخفاف بالدقيق وكاين الخفاف بالفرينه، نشوفوا اليوم واش راح يديروا لنا. بنتي الملح ما ديريش بزاف ياك، sinon يجيلك مالح. Non. ايه كي يكون مسوس من بعد تقدري تزيدي له. تخلطيهم مليح ياك ايا. انا الخفاف ما فابه، ما ديريش جاري بزاف ياك ماما. كي جاتني شوية جارية je نزيد لها شوية فرينه. انا اليوم حنخلط la farine مع السميد وان شاء الله يخرج bien. Voilà ايا خليه هكذا هاوليك، خليه يشرب، ما تحكيش بزاف، يشرب وحده. D'accord. Voilà هكذا très bien كي هايلة. انايا نحب الخفاف تاع السميد تاع الدقيق خير. اي ماما تبعيني، عجني هكذا زوجي. يتهرب لي. Voilà هاوليك شوفي، هاو يشرب وحده. يا درا الخفاف هادوما كيفاش يديروه؟ تشوف مرت عمي كيفاش دير لك هذاك الخفاف، الله الله، ونعرف واحد البنادم يدري يتشهى فيه، ان شاء الله كاش نهار ندير له تبسي. Surtout avec un bon thé. خفاف بلا لاتاي. بالطبع. يمسح مسيح. Ça va شرب. صح. هاي الحمد لله. كيفاش الرشته كيفاش دايرة ديريها وهذا تخافي. Normal. وفال تاع بركة attention كي سنن صغير وقبل رمضان. بالك فيه بروتوكول ثاني تا ماشي بروتوكول بصح حسين تاع بركة، الناس تصدق على خاطر عجين. الرشته هي الوعره جيب لي ربي. ها لا لا. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. عرفتك هذه اسمها هيا آية ولا هند؟ آية. وعلاش تقولوا شاف سوريا؟ نعيطوا لها بك هند منين داك هذا. بصح حنا وين نعرفوا بلي تعيطوا لها؟ خلاص d'accord. اسمها دوكا؟ آية. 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 وبعد تولي هند. حنا في الدار نعيطوا لها كاع هند، في الدار كاع يعيطوا لها هند. دوكا بصح في la vraie famille آية. دوكا حنا واش نعيطوا لها؟ آية. بالك نروح ليها تقولي لها هند. ولا لا، ولا jamais آية. آية. Oui. آية ولا هند؟ آية. وهند وين راهي؟ اسمي deuxième هند. ها؟ اسمي deuxième هند. ماشي اختك جبت كاين زوج هند هنايا؟ Non. او. هند، انت ماشي جاية من الجابون؟ Non. انت جي با تاكات. تبان شنو على بها. نزيد لك شوية. Non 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 non. يا ما حنتي بدات تخلط لها في la recette، زدت لها الماء. راهي تصابوطي فيها هكاك. يا شلال. الماء سخونة. بو عليا بو. عاركي مليح. من موبيله وتجي تقول لنا تهرب لي تهرب لي، دوكا ما تهرب لك شي تعوم. شربيه شربيه. دارت لها روينه، انا كنت خايفة لا تهردها كاع. عرفت كي قلتي لي صوفيا هذه دير شغل في الدار، ما شكيتش هي. ولا غير طيب الشغل، طيب الرشته كما قال، دير رشته دير كلش، الحق تاع ربي. يعني دوك بك كنت نهضر معاها رشته وطيبتها وهذا ما تعرفلوش. كي تخدم الشغل ودير كاع هذو الصوالح تطم شعرها. باينة. اليوم ما باش حبت تزوخ شوية واقيلا. على ما تزوخ يا بنتي، على ما تزوخ. هذه ما ترقدش فوق مخدة على شعرها، parce que شعرها يفسد، تخاف عليه مسكينه. ايه هند. هند. ايه ايه هند. normal. عركي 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 عركي. بيني ورينا حنة يديك سيدي، عركي هكذاك، زيدي زيدي حتى يشرب. Un peu de sport. 1 2 3 4 5 6. اليوم بك سمير بن عيسى يحضر معنا هنا. هي تقولها حركي حركي ولا سمير بن عيسى عم بالها واقيلا تتعلم لها في ال sport. خدمتها بصحة. راني نقول لك اليوم تخدم l'avant-bras. شوف هذاك الشعر، الله الله، ديك الكيغاتي لو يفرفر. هضر واش الكيغاتين دارت له دايوغ. الناس تبع في la recette، تتبعي لي في الشعر. قلت لك ديري لنا لاتاي، سمعتيني؟ نعم لاتاي. دوك نديرها معليش. ديريها. ديريه لاتاي. شدي لي باك نطيبها. نشد لك قصعه ما كاش مشكل. حبيتي تشربيها دوكا؟ الا بغيتي لاتاي لازم يطبخ دوكا. ان شاء الله. نزيدك شوية فرينه، هبلتينا بزاف فرينه. عركي عركي عركي. تانيك زاد بزاف فرينه، عاودت ولات شغل كيما كانت. ماشي انا كي دوكا حصلتي. بسم الله اسف. هاي العري، هاولي ها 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 ها. هذه واش تحبي ديريها دوكا ان شاء الله. هكا تقرص هكا. براهيم حبيبي انا رايحة ليها على بالك. صرا فيها انقلاب دوكا على بالك. حسنا بصح عمرتيها فرينه. هذه خبزه تاع، ماشي خبزه تاع طاجين، هذه خفاف. هي قالت لها خبز طاجين. دوك هذه تخمر تولي كبيرة ياكلوا منها كاع القوم. خمر خفاف. دوك نفحت لي انا خبزه تاع خمير. هاي بصح ما عندكمش طاجين؟ ها طاجين؟ عندنا طاجين. صح. ايا هم شرب العجين، شرب نحيه هكذا هكذا هكذا. فرينه هكذا حتى يتنحى. هند ما تخافيش. هند وآية انتيا. سندير لك شوية الاخر الماء. خلاص خلاص خلاص. oui mais زادت لي بزاف الماء. نعاونك في الخبزة. Non c'est bon. كي نعجنها خليها des fois ساعتين، des fois ساعتين ونص، كي تكون بعدا grande quantité. ولا لا c'est bon. هي لا نحب الماء، باكي نشوف الماء نولي نديرها. لا من بعد يولي جاري يولي بغرير. هي ما فيها والو، حنا قاعدين بعد نقلبوها مالا بغرير. بغرير ناكلو كاع. تاكلي بغرير تحبيه؟ ناكل يعني ريجيم صح ناكل. نعرف لون البغرير. تعرفي له؟ ايه نلعب دينا بغرير ما دينا. خلاص ان شاء الله نقلبو ال système نرجعو. نزيدك الماء. ولا لا ندوش الماء دوكا. كي نكملو الخفاف ندير لك بغرير ما يكون لا خاطرك. Voilà. ما غرقتش داخل الماء. Si نقضيها نقضيها نقضيها. هذه هذاك الفرينة. ويا شكون دار لك هكا؟ هاك تخزر فيا هكا، شكون دار لك هكا؟ انت؟ ماشي انا وسمني هند. خفت حبيبه شوي كي كانت تخلط لي هكاك في الكوزينة. سهيلة اروحي سهيلة. حبيبه انت ديريها وانا نخلصها. تلقي العجين. واش راه صاري؟ قولي لي هند، واش دارت فيك حبيبه؟ عمرتني ما. ربي يسامحك يا حبيبه. واش دارت لك؟ عمرته لك الماء والفارينه. راح يولي بغرير، يولي بغرير. راح يولي بغرير. لا لا ما يوليش بغرير، يولي بغرير. ان شاء الله راح يجيك خفاف هايل ان شاء الله يا ربي. قولي لي هند، parce que درتي له دقيق، donc عجيناتو bien، mais la pâte تاع الخفاف لازم تجي شوية خفيفة. Oui، ما تجيش ثقيلة. تكون خفيفة، تكون جارية شوية. تكون جارية شوية. انا حسيت la pâte تاعك راهي ثقيلة. لا لا، مع السميد هذا ما يشربش. لا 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 راهي ثقيلة، زيدي لها شوية تاع الماء. زيدي لها شوية تاع الماء. نلعب بها انا خفيف في الدار. لا si si، ماشي نزخلك. معليش ندير يدي. معليش. لا لا، تجي شوية خفيفة. يلا surtout تكون خفيفة. يلا هاو يشرب. يعني سميد هذا شباب يشرب. وما فيه هذوك les boulettes. الله الله، تحسي لو كي تكون تعجني فيه يبدا يبقبق هكذاك، راك تعجن الله يبارك. Voilà، surtout كي تخبطيه. هو يشرب، هو راه يشرب، mais لازم تجي شوية جارية على اللي درتيها، حتى هكذا انا ينقل زيدي لها الماء. هكذا نشوف انا ثاني. هند ولا ايه؟ يا يما ولاد حبيبه. هند ولا ايه كيف كيف؟ ماشي كيف كيف. الهند راهي منا والايه عظيمة جدا. شكون فيها؟ ما شاء الله. هند ايه. انا قلت صح. بديتي تقلقي؟ انا non، شعرك وطلع كاع في السما تطلع. راني هنايا normalement نغطيها العجينة صافي، نغطيها. بصح دوكا كنتي ثاني خبطيها هكا. شوفي انا la pâte تاعك عجبتني. خزري فيها انا تاع خفاف راه. انا راهي عجبتني. مع اللي كانت خافتو، يعني خافتو كي كان جاري خافتو. Non la pâte تاعك راهي عجبتني، خبطيها دوك هذيك برك هكذا bien حتى تشوفي شوية هكذا بنابل. بنابل اخبطي، على بالي تعياي بصح شوفي هكذا. مزية سهيلة دخلت وعاونتني كيفاش عاودت رجعت la pâte تاعي normale. بصح وراها دوك هذه هند ولا ايه خليتوها تخرب منا ومن هنا. هند ولا ايه انتيا؟ هند ايه. مسكينه سمعتوا لها هند ايه. راهي هايلة la pâte تاعك. Même شوفي ها، même البنابل هم بداو يجوا. بنابل بنبولات. Surtout تاع السميد لازم vraiment لازم يشرب غير بالعقل كيما تاع الفرينة. يلاه لازم له وقت ثاني. يلاه خاش تقدري حتى تعجنيه وتخليه يريح شوية يشرب، من بعد يبان لك يولي غير خفيف برك خلاص تقدري تزيدي له تاع شوية تاع الماء، ولا شتيه جاري خاص ما نزيدلوش. لا تي ما حبش يتبقبق. ها شوفي شراهو شوفي. لا تي او يشرب Très bien. ولا تيطيب في غدا خفيف. ديري في النار هذيك الكبيرة، هذيك الصغيرة ما طيب والو. يلا ربي معاكم. صحيتو. ايا صوفيا. ايا هند. هند نجيب لك ايه ونجي. D'accord. تعاونك شوية. او يشرب يا خي. خلاص ما تخافيش دوكا بداك يشرب. نتاعك ما تزيديلوش الماء على بالك هو مليح. بالخير. كتسخني في الماء. Oui. شوفي عندك ال bouilloire تحبيه بلا ما تسخنيه وما تربحي الوقت. يسخن خير. كيف صحا منا يسخن. لو فات درتو c'est bon. C'est plus rapide كيما حبيتي على كل حال. شوفي تفاهمي مع ايه ولا هند تفاهم مع بلادك حبيبه. بلاتني. معليش هكاك ودرتي عجينه بالطبع. انا عباك انا اسم اللي نحب صوفيا. وقبل كي سمعتها قالت ايا صوفيا c'est mon nom préféré. Même هند شبابه. Merci. En tous les cas العجينة جاتك هايلة vraiment، même si هبراتك وزادت لك الفارينه زادت لك الماء. T'a rendu service جاب لي ربي بالعقل برك. كيما قلت لك ال bouilloire تحبي tu changes d'avis ولا راهو قدامك، c'est plus facile. D'accord. طاطا. نعم. واش راكي؟ والله لاباس الحمد لله، الحمد لله، الحمد نشكر الحمد لله. شحال تباني هايلة. هايلة عجوزتك هند. بزاف بارك الله فيك. الله يبارك فيك. العجينة تاعك magnifique. يطيك داريا طيب، داريا طيب. هذه اللي سننو دير الخفيف قبل ما يدخل علينا رمضان. صح، قليل اللي يعرف لها. قبل ما يدخل سيدنا رمضان يديروا الخفاف ويعرضوا ناسهم باش يجي خفيف الصيام. Exactement. والله صحيتي بارك الله فيك. مالا درتي هاد الخطرة قبل رمضان؟ درتو bien sûr. ايه بالطبع. يسلمك يعيشك. Très bien. انا نخليكم قسمه ديك العجينة الله الله تاخذ راحتها et tout. Bien sûr. من بعد ديروا des boules, c'est ça؟ Des boules, voilà. ويتفتح. من بعد نكسلوهم ونرموهم في الزيت. Voilà باش يجي الوجه شباب et tout. انا عندي مرت عمي دير الخفاف ب les commandes، تربيت عليه الخفاف. الله يبارك. نقول لها coucou tata. Voilà انا نخليكم من بعد نولي مع ابراهيم كي ما يبقاش بزاف وقت باش تعرفوا باللي قريب تجي شاف سهيلة ان شاء الله. Voilà merci ايا هند، merci tata. لا لا آية حطيها بكري boulette، هذا ما كان خليها هكذاك، حطيها قبل تريح. باش نفتحها هكذا. شوفي بنتي هكا حطيهم des boulettes هكا بعد باش تولي تكسلي. ولازم تشوفي الزيت الا سخونة، ياك ماما؟ Oui سخونة سخونة. ها شوفي ديرهم les boulettes كامل هكذايا. شوفي ماما تبعيني. Voilà اي ولاد حبيبه ما تقوليش حتعاود ثاني ال massacre تاع مقبل. جبت بالطابليه. حتعاونها. قلبها ابيض حبيبه. انا ما شفت حبيبه عاوده دخلت الكوزينة قلت في راسي بلي c'est bon حنخسر. جيت نعاونك parce que غضتيني بزاف. والله غتعرف لها. شوف شوف براهيم كيفاش يتحل في هذيك حبه خفاف. خفاف هذيك رايحة وجاية. قانون قانون. شوف Magnifique. شكون قال حبيبه؟ On découvre. واش حب يقول؟ انا نكتشفو. فهمتي كيفاه؟ فهمت. دوك ندير يدي في الزيت. هكذا وبعد نحكم الحبة هذيك هكذا. ونفتحها في يدي هكا. هكا ماشي هكذا، هكا ديرها هكذا. اللمسة السحريه، اللمسة السحريه هكذا. افتحي en même temps كي تفتحي ايه هكذا هكذا. كيف فتحي فتحي ما تخافيش ماما، يجي عجين هكذا كوخشين. خليها تخدم ما ديكونسونطريهاش، راني معاها جيت باش نعاونها غاضتني. واش بيكي منا محروقة؟ تحرقت عليك هنا دوكا. إيه طيبي بزاف الخفاف بزاف. هيا بالك الخفافه تحرق لك. دوكا عندي problème كيفاش نحطها. انا واش راني ندير هنا باش ما لقيتش كيفاش تحطيها، ما لقيتش كيفاش تحطيها. ما تعرفيش تحطيها، كيفاش تحرقوا يديك؟ Mais حبيبه ما كنت نستنى فيها تعرف تفاصوني هكذاك الخفاف. الله الله. تبعي هكا دوشي لها مليح كي تدخليها في الزيت. قالت لها دوشي لها parce que لازم لها الزيت الخفافه باش تجي الله الله منفخه. هذا على حسب قلبك. قلت لك هذا على حسب قلبك. قلبك خرجت كبيرة. شوفي قلبك كبير، سامحيني والله غلطتيني. شوفي عجوزتك ماشي طايبين كاع وهي. Non طايبين. لحقتي تما دوك يوم عمتي وليتي. Oui دير فيها confiance في الطياب. انتي هند ولا ايه؟ كيما تحبي. مالا خدمي هند وايه. هكا جبناكم ديروا مسابقة وليت ندير في بلاصتكم. قلبي كبير شفتي كيما خفافه هذه يا قلبي ماشي هكذا. هكذا. وقتاش ندوم لك؟ وقتها ندوم لك انا. ها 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 انا عمري ما طيبته، عندي 18 ans. ما تخليهمش خشان هذوك البلايص اللي كدوري فيهم خشان، لازم يكونوا رقاق. دوكا انت روحي علمي، انا اللي جيت نعاونها. انت كي تدخلي في روحك. يا ماما هذوك le tour ما تخليش خشين. مقبل ما وريتيلاش قبل لا نجي انا، دوكا شفتيني هنايا بديتي. بدات تروح فيها هادية. شكون اللي تروح فيها؟ هادي. ما تخافيش انا هنا، انت رحتي فيها على بالي. حبيبه يتعاون في هند كيفاش يديروا الخفاف، حسيت باللي هند في ال façonnage تاع الخفاف شوية برك. هادي نحطها هكذا. هكذا تحطيها. تما نكمل لك الاخر والباقي. ها ها كي تلف لك ها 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 ها. خلاص. قلبي الاخرى. هذه نديها معايا، هذيك يديها طيبي الاخرى باش ما يشوفوهاش، سبوني باش ما طيبي. عبزها منا ومنا في le tour ايه باش تحمر. شوفي ليا منا ومنا باش تحمر لك le tour. ما تخافيهاش بالفرشيطه خير، على بالك تقدري تقبضيها تلعبي بها كيما تحبي. شوفي ها، شوفي ماما، شوفي ها بالفرشيطه خير. ايه ها وجد الخفاف. Enfin. تاتا. نعم. شهي الخفاف. Coucou. دوكا تاع حبيبه. ها؟ هذه شغل bouée sauvetage تاتا. كاينه وحده ما شاء الله. معليش يعطيك الصحة. Bien dorée. بابا تاعك après tout. بيناتنا الريحة يا ابراهيم. Même هذه bien dorée الله يبارك. يسلمك ميرسي. بزاف الزيت الزيت. كيفاش نفهمك تجي باش طيب ولا في les côtés كامل هكايا. برافو. سير باين. هاوليك شوفي دوكا كي نقلبها تشوفي. Voilà très bien. Voilà. شحال درتي من حبه مدام؟ كاين 3، هادي 4، هادي 5. انا نبدل. دارت عليك. لا لا نقصر، راني نقصر. على كل حال قسمه تكملوهم c'est bon. لا لا يلا يبارك. كملي حطي هادي هند انت تاعي طاطا c'est bon، باش نستناو شاف سهيلة ديرنا dressage، من بعد le monsieur يجي يدوخ باش يقول لنا واش من خفافه اللي تجيه بنينه، تاع la maman ولا تاع المراة. Voilà merci. تفضلي معايا للصالون، تفضلي انت كاينه طاطا. يعطيكم الصحة. ويسلمك. La classe. باش نطفي الفرن. نطفو برك. نكمل هذه ولا نكمل؟ غسلي يديا ماما. Normal ندخلو للصالون. مشاهدينا الكرام، وصلنا للوقت وين فؤاد لازم يذوق الخفاف اللي درتو معاه كريمة والخفاف اللي درتو مرتو هند، ويقول لنا واش من الخفاف اللي عجبو وجاه بنين. Donc يلا فؤاد بسم الله، بسم الله. دوق وقلنا. تجوز بلاتاي ولا حرفي ولا Simple هكذا. بسم الله. بالعسل. الله الله. يعرف لها؟ يعرف لها. Oui. تحب حاجة حلوة مدام. لازم. نموت على الحلو. التحدي هذا بالنسبة لي ما راحش يكون سهل، الزوجة ديالي ما راحش راح تخرج لي الخفاف كما الوالدة. اسمح لي تعدى direct ماشي تحت كيف درتها هاك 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 ومن بعد لي بنيه بسم الله. خفيف الله صلاح. واش كاين نسيت واقيلا. شوفوا خلوه يدوق فيه عقلو عقلو في غردو. دوري دوري يدوقوا تحسي بلي الصح راهو يدوق، ماشي زعما قوي Non يدوق ويتذوق. صح يدور يدور يولي البوزه. جوز بلاتها الا حبيت. هو صافي صافي. Direct بلا ما تقسم. هاي جيني. Direct صافي صافي. قلب. قاوري الله يبارك. يبارك فيك. هو يستبن. خليه يستبن. وصل وقته. هذه هي. صح كي داق دوك شغل حكم سارق. دوكا قلنا قلنا واش من الخفيف اللي عجبك. Voilà هذا ال plat. هذا هو مازلنا بلاش même pas. هذا هو. هذا جاني شوية مسوس. Donc هذا هو اللي عجبك. وفي بالك وين راه الخفاف نتاع كريمة يماك وراه خفاف تاع هند؟ هذا هو السؤال اللي كنت حابب. هذا ولا هذا؟ تاع الوالدة هذا. هذا تاع الوالدة. OK يلا، وهذا هو اللي عجبك؟ هذا هو اللي عجبني. نروح نشوفوا ان شاء الله يا ربي. راهو يوقف، راهو يطل. يا داني انا حنرمي روحي. لازم نقدروا الخصم. من صغري وانا ناكل في الخفاف نتاع الوالدة، ما كاش كيفاش تغيب لي فيها. L'expérience تهضر. مداري ياكلوا على بيها. ما لازم نحكي لك هذه، قالت لي يا ربي تربح عجوزتي باش ما يوليش يقول لي ديري لي الخفاف. او ربي يسمع لك، ربي يسمع لك. يعطيكم الصحة، والله كانت une ambiance هايلة، وهاد العلاقة اللي بيناتكم علاقة حب وعلاقة اللي كنتوا متعاونين مع بعضكم ما شاء الله. الحمد لله، يسلمك يعيشك. ما شاء الله. صحة شرفتونا، وما حش نخليكم تروحوا هكا يديكم فارغين، لازم نشكركم. ابراهيم مبروك عليكم 10 ملايين. الله يسلمك، الله يسلمك. الله يبارك فيك. هما باش تفكرونا شوية بهذا المبلغ، تفكرونا من ذاك. يعطيكم الصحة اللي كنتوا معنا مشاهدينا الكرام، ان شاء الله انتم تاني هذه الحصة عجبتكم، نعطيكم موعد في الحصة الجاية مع عائلة جديدة ان شاء الله. على بالي درنا الخفاف وضيافنا اليوم كانوا خفاف بزاف. Oui داير ندي حبه لوليد اختي اللي يسنن، وما تاكليش كيما هو هكا، لازم direct قلب bien sûr. نتلاقاو في التعليقات في صفحة الفيسبوك سميرة تيفي ولا انستغرام سميرة تيفي بلوس. قولوا لنا انتم ديروا الخفاف ولا تحبوا البغرير يا درا. وغدوه ان شاء الله نتلاقاو بتحدي جديد وبعائله جديدة. على خير، على خير. نشكروا عائلة عماروش اللي كانوا معنا، جوزنا حلقة هايلة.